السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد على قناتكم الإخبارية تخوازم تيفي، وفي فقرتي إليك سيدتي ونصائح للأسرة وفي الطب الشعبي المغربي. كنت تكلمت لكم على بالنسبة للسؤال والربو، على يعني كيفاش غادي نعالجو. بالنسبة للسؤال والربو، إذا كنا درنا بروميير غوسيت، يعني عطيتكم العسل والبصلة. غادي نديرو وهو نفس الشيء اللي غادي نتبعنا. اذا غادي نديرو بالنسبه للثاني غادي نديرو واحد الحاجه اخرى، طريقه اخرى، ولكن هذه يعني حتى المكونات ديالها بسيطه، ولان العسل فيه بزاف ديال الفوائد. اذا حنا كنستعملوه المغاربه بكثره كنستعملوه في كل شيء. الادويه ديالنا تقريبا الشعبيه بزاف كنستعملوه فيها، اذا اللي تؤكل غالبا، وحتى بالنسبه للمسائل الاخرى نعطيوها لكم ان شاء الله في وصفات اخرى. اذا نواصلوا بالنسبه للسؤال والسولاجمون ديال القفص الصدري، لان كيخفف القفص الصدري، كيفرز لينا دوك الافرازات، كيطوي لنا الصدر وكيسكن لنا السؤال. نعطيكم وصفه اخرى من الطب الشعبي المغربي سهله وبسيطه لكل الامهات. ويعني اش غتاخدي الا كان ولدك كيعاني، ولا حتى انت ولا الزوج ديالك ولا الاسره ديالك، اذا هذه بالتجريب. تاخدي 2 ولا 3 الفصوص ديال الثوم، ماشي كره، لا، 2 ولا 3 ديال الفصوص تاع الثومه، وتطبخيهم مزيان، تحيدي منهم اللب، داك العويد اللي كيكون في الوسط. علاش؟ لان داك صعيب في الهضم، كيتهضمش دغيا، كيضر في المعده. اذا غادي تحلي تخرجي داك العويد اللي في وسط تاع الثومه، كنلقاوه نحيدوه ونسلقو دوك الفروعات ديال الثومه، ولكن حتى نسلقوهم هو الاول، عفوا نسلقوهم بالجلوف ديالهم، نسلقوهم مزيان تيطيبوا. مني طيبوا دوك الفروعات ديال الثومه، غناخذوهم كما قلت لكم، نفتحوهم، نحيدو داك اللب اللي كاين، داك العويد اللي كيكون في الوسط، ونمعكوهم بشي معلقه، وكنضيفوا عليهم شويه ديال العسل، مرقه ولا 2 ديال العسل، المهم حتى يولي سائل بحال، المهم نضربوهم حتى يوليو بحال البوماد. من بعد نزيدو عليهم العسل تولي سائل. بغيتي تزيد ضيفي ليهم شويه زيت العود ضيفيه، ماشي مشكل. ما بغيتيش هذا كافي العسل والثومه. اذا ملي كيكون وليد مثلا 3 سنين والفوق، من الصغيورين الحصه بالنسبه للصغيورين، ولكن 3 سنين الفوق، عامين، المهم كنعطي لذاك الوليد ديال 3 سنين مثلا، نعطيه نص معلقه مثلا داك ديال العسل. 7 سنين والفوق نعطيه معلقه صغيره ممسوحه في الليل. الكبار راه كناخذ حتى المعلقه كبيره. اذا هذا في الليل، ولكن حاجه ملي كنشرب داك العسل والثومه نتغطى مزيان، ما نخرجش البرد، ما يضربنيش البرد، لان الا ضربك البرد عليها غادي تزيدي ثاني دير واحد انتكاسه. وهاد لاغوسيت هاد الوصفه خديتها من لا ريجيون دو سوس، لان اصلا انا راه سنين من حياتي دوزتها هنا، وخديتها من الموروث يعني ثقافي هنا شعبي ديال الناس ديال سوس الاصليين، يعني النساء ديال سوس الاولات هما اللي عطوها ليا، يعني كيعالجوا بها ولادهم. اذا هاد العسل والثومه راه سنوات وانا كنعملها في داري، ماشي هذا الاول. ملي كيشد عليا ديك الكحه بزاف كثيره كندير العسل، نتجند، كنطيب ديك الثومه ونحكها مزيان، نزيد عليها العسل وكنعطيها لوليداتي ونغطيهم، ولا نتغطى انا في الليل، ولا اللي مرض فينا بالنسبه للكحه السعال، وكنهدا حتى الصباح، وكتشوفي النتيجه اللي غتعطيك. نعملها مره واحده وما نكثرش كما قلت لك. الثومه ماشي راه هي 3 الفريعات، لان الثومه مع العسل كنقول كطيح حتى نص، ولكن العسل بحال عرفتي بليس موا. اذا العسل اي عسل تستعمليه ماشي مشكل. اذا نخلطوه، وممكن تحتفظي بها في شي كويس، غطيه، اولا شي عينينه صغيره غطيها وخليها في شي اباغ، تستعمليها ليلتين متابعين، ولا ليله ليله لا، 1 2 مرات، وغتحسي بالنتيجه والفرق ديال يعني كيف كان الانسان وكيف ولا. ونتمنى الشفاء للجميع، والى وصفه جديده من الموروث الشعبي المغربي.
ان شاء الله اترككم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. لا تنسوا ترك تعليقاتكم واعجابكم في القناه، لان كيخصنا شويه ديال التشجيع باش نتشجعوا ونتفاعلوا. اللي عنده شي حاجه يقولها لنا، ولا عنده شي تجربه يقولها لنا، ونتبادلوا الافكار ونتبادلوا التجارب. انا مواطنه بحالي بحالكم.